اهلا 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 بيكم. النهارده الفيديو هنعمل بيه نص الوش بميك اب غالي ونص الوش بميك اب رخيص. الميك اب الرخيص اوقات بيكون زي الغالي وكمان ساعات بيكون احسن. زي ما انتم شايفين كده انه مفيش اي فرق، فانتوا هتستفيدوا حاجات كتيره جدا من الفيديو النهارده. ان انتوا هتعرفوا بدايل كتيره للميك اب الغالي بان انتوا تستخدموها بحاجات ارخص بكتير وبتديكوا نفس النتيجه. ده كان هدف الفيديو النهارده، والحقيقه انا نفسي اكتشفت حاجات كتير قوي قوي بدايل لحاجات غاليه انا ما كنتش عارفاها. فالميك اب النهارده هيكون نص الوش بالميك اب الغالي ونص الوش بالميك اب الرخيص، وزي ما انتم شايفين مفيش اي فرق. يلا بينا نشوف. في نص الوش الاقل سعر هستخدم السيرافي كمرطب، وانا عايزه اقول اقل سعر مش عايزه اقول رخيص عشان يعني السعر دي مساله نسبيه. بالنسبه للغالي هنستخدم الكلينيك اللي هو ماستر سيرج ده على الجزء اللي هو هنستخدم فيه منتجات غاليه، والاتنين هيدونا نفس الترطيب ونفس الجلو بالظبط. بعد كده كبرايمر هستخدم دول، واحد من ايسنس وواحد من ماك. الايسنس طبعا هنحطه على الرخيص، والماك هنحطه على النص بتاع الجزء الغالي. والكريم بتاع ماك هيدينا نفس الافكت بالظبط بتاع البرايمر من عند ايسنس، بنفس الجلو بنفس كل حاجة زي ما انتم شايفين. بعد كده كفاونديشن هستخدم برضو من ايسنس على الجزء الرخيص وماك على الجزء الغالي، وزي ما انتم شايفين نفس الدرجة بالظبط ونفس اللمعة ونفس كل حاجة. بعد كده ككونسيلر انا استخدمت التارت شيب تيب على الجزء الغالي والمنهاتن ده على الجزء الرخيص، وبعد ما حطيته المنهاتن حسيت انه لونه افتح فجبت اللوريال، وده برضو بديل رخيص عن التارت شيب تيب وسعرهم مختلف تماما، فرق السعر كبير ما بينهم. وهحط كده اللوريال، انا بس حطيت هو المنهاتن نفس لوريال بس الفرق هنا في الدرجة، حبيت ان الاتنين يكونوا نفس الدرجة. فكده اللوريال ضد التارت بالنسبة للغالي والرخيص. بصوا نفس الشكل ونفس التغطية على الوش بالظبط، حتى نفس الدرجة. بعد كده ككونتور ستيك، انا بصراحة الكونتور الكريمي ما عنديش بدائل كتيرة قوي ليه، لان انا مش بستخدمه دايما، فجبت الكاتريس مع السيفورا. السيفورا طبعا هو الغالي والكاتريس هو الرخيص، في فرق في الدرجة ما بينهم بس هنظبطها بعد كده بالبرونزر. بس هو نفس طريقة الدمج ونفس الإحساس على البشرة وكل حاجة، بس زي ما انتم شايفين درجاتهم مختلفة تماما. بصراحة بتاع أصلا سيفورا مش غالي قوي، بس طبعا أغلى بكتير من بتاع كاتريس. الكونتور أصلا الكريمي احنا ممكن نستغنى عنه وممكن نستخدمه بس في المناسبات. بعد كده البلاشر الكريمي هستخدم أماندا ضد هدى بيوتي. وأماندا ده أنا كنت شارياه من مصر وحلو جدا جدا جدا، ونقطة منه بصوا بتفرد قد ايه، نقطة حرفيا. وبتاع هدى بيوتي انا بيعجبني اكتر اللمعه اللي فيه، هتشوفوا دلوقتي اللمعه اللي فيه، بس برضو يعتبروا بديلين رخاص، يعني بديل رخيص لبتاع هدى بيوتي هو بتاع اماندا، وطبعا متوفر ورخيص جدا وفرق السعر كبير ما بينهم. بس ثبات هدى بيوتي اقوى، ولكن برضو يبقوا نفس الشكل في الاخر بعد ما بنحطهم. شايفين شكلهم على البشرة يجننوا. بعد كده نيجي للباودر. الباودر انا هستخدم الجزء الرخيص هستخدم كاتريس، والغالي هستخدم انستيزيا، وهنحطهم بالطريقة العادية اللي انا بحطهم بيها دايما، بس لما تفتح دي الكاتريس بحبها جدا ودايما بستخدمها كل يوم. زي ما انتم شايفين كده بتدي بلور افكت كده كأنك عملتي فلتر تحت عينك، بتمسح تحت العين حرفيا، وتحفة جدا. في منها كذا اديشن وده الاديشن اللي عندي. بعد كده الانستيزيا دي انا ما بستغناش عنها لو انا عايزه اثبت الميك اب ساعات طويله وعايزه الشكل يبقى حلو وتحفه. زي ما انتم شايفين برضو يعني استيكه الاتنين احلى من بعض. زي ما انتم شايفين يعني فرقوا كده النصين، مفيش اي فرق. بعد كده البرونزر هستخدم ويت ان وايلد على الجزء الرخيص، والجلوش ده بتاع هدى بيوتي على الجزء الغالي. بصوا بتاع ويت ان وايلد حلو جدا والبيجمنتيشن بتاعته تحفه، وتقدروا تعملوا بيه كونتور او برونزر، هو نفس الشيء، وبيديكوا نفس الافكت بالظبط بتاع هدى بيوتي زي ما انتوا هتشوفوا دلوقتي. انا بحب احط الكونتور او البرونزر كده بشكل تقيل وفي الاخر خالص بدمجه، يعني احنا مش هنسيب البلاشر والكونتور كده، هندمجهم في الاخر. وهنا برضو بتاع الانف بحب اعمله تقيل وفي الاخر خالص بدمج كله بفرشة واحدة. بعد كده هنا هنستخدم للحواجب واحد من عند شي ان والتاني من عند هدى بيوتي، وزي ما انتوا هتشوفوا دلوقتي نفس الحكاية بالظبط ونفس الشيء، بس بتاع هدى بيوتي القلم بتاعه ارفع والرسم بتاعه ادق شوية، وهتحسوا ان هو رسم الحاجب بشكل ارفع من التاني لان التاني شويه سنه تخين، بس طبعا نفس الشكل ونفس الشيء، وانا بحب قوي بتاع شي ان. هنا الماسكارا واحده من كاتريس واحده برضو من هدى بيوتي، وشكلهم الاتنين على الحواجب نفس الحكايه، بس فرشه هدى بيوتي بتكون ارفع لكن نفس الافكت.
دلوقتي وقت ايه؟ البلاشر. خدوا القنبله دي، الاتنين دول مش هتفرقوهم عن بعض، واحد من ايسنس واحد من ماك، بس نفس الدرجة حرفيا ونفس الشكل على الوش. بصوا الدرجة هي، فانا هكتب لكم الدرجة دلوقتي على الشاشة عشان ده بصراحة يعني must have بتاع ايسنس، لانه نفس درجة ماك بالظبط. ودلوقتي هجيب فرشة فاضية بعد ما اخلص كل البلاشر، وهبتدي انضف الوش كله كده وادمج كل حاجة زي ما قلت لكم. بعد كده البرايمر بتاع العين، واحد من كاتريس واحد من بلويز. ودي بصراحة الحاجة الوحيدة اللي ما عجبتنيش، انه البرايمر بتاع العين بتاع كاتريس ده ما عجبنيش خالص. بصوا بتاع بلويز هيعمل تغطية لجفن العين وهيوحد لون الجفن بشكل تحفة، فرجعت مسحته بعد كده بتاع كاتريس لانه ما عجبنيش خالص، وحطيت من نفس الكونسيلر بتاع لوريال اللي احنا استخدمناه على الجزء الرخيص. للاي شادو، والاي شادو هستخدم هدى بيوتي ضد ميك اب ريفوليوشن، والباليت بتاعت ميك اب ريفوليوشن دي يا جماعه حلوه جدا جدا واتقل من هدى بيوتي واحلى منها حقيقي. هنشوف كده اول لون، هناخد لون كده فاتح وهنبتدي نحطه على كسرة العين في الناحيه الغاليه من باليت هدى بيوتي. وبصوا نفس الدرجه بالظبط هاخدها من ميك اب ريفوليوشن واحطها برضو على كسرة العين في الناحيه اللي فيها الميك اب الرخيص، وبصراحه البيجمنتيشن بتاعها كان احلى. بعد كده هناخد اللون البني المحمر ده من باليت هدى بيوتي، وهنلاقي زيه بالظبط في باليت ميك اب ريفوليوشن. فلو انت نفسك في باليت هدى بيوتي دي هاتي بتاعت ميك اب ريفوليوشن لانه السعر خرافي. بصوا نفس الدرجه، حطيناه كده في زاويه العين عشان نعمل شويه سحبه للعين، وحطيته برضو تحت العين كده بفرشه صغيره. ايه رايكم في النتيجه؟ تحفه. بعد كده هنستخدم للمعة ايسنس ضد ستيلا، وايسنس ده انا بحبه جدا لدرجة ان انا لقيته خلصان وقعدت يعني احاول اطلع منه علشان اعمل عين واحدة. كنت زعلانة قوي انه خلصان كده، فعملت المستحيل عشان اطلع منه حتة. وحلوة جدا، لمعته تحفة، تقدروا ان انتوا تحطوا كده منه كذا طبقة. هو بيحتاج كذا طبقة عشان يديكوا اللمعة القوية اللي انتوا شايفينها دي، فانا حطيت مثلا نقطة واحدة بس على كذا مرة فوق بعض، وادانا في الاخر اللمعة الحلوة دي. وحقيقة اروح اشتري من واحد تاني لان انا بحبه، ويعني والدليل ان هو خلصان. رجعت بس دمجت اطرافه كده، والناحية التانية هحط الستيلا بيبان من اول لقطة، بس هو غالي شوية، فطبعا الايسنس بديل رخيص وممتاز، استاهل منكم سقف. يلا نكمل. هنيجي بقى نركب الرموش وارجع لكم تاني. ايه رايكم؟ اللوك اختلف. بعد كده هنستخدم الباودر ايسنس ضد ماك. بصوا بقى يعني الفرق الفظيع اللي بتعمله الباودر دي في الاخر، تحفه جدا جدا بصراحه. الاتنين حلوين وبحبهم قوي، بس طبعا الايسنس سعرها رخيص جدا بالنسبه للماك. وهنا بالنسبه للفيكس بلس برضو هستخدم ايسنس ضد ماك، وبرضو الاتنين بحبهم وكل واحد فيهم بيدي نفس التأثير بالظبط، والاتنين تحفه، مش هتندموا لو جربتوا ده او جربتوا ده. بعد كده الهايلايتر هستخدم ويت ان وايلد ضد اوفرا. ويت ان وايلد طبعا على الناحيه الرخيصه والاوفرا على الناحيه الغاليه، وهيديكوا نفس الافكت بالظبط. وهنا الاوفرا برضو انا بحب احطه على الخدود كده شويه علشان يعمل البلاشر كانه بيلمع شويه، بحب الافكت ده جدا. ودلوقتي نيجي للشفايف. بالنسبه للليب لاينر انا ما جبتلكوش بديل غالي ورخيص، لانه الليب لاينرز كلهم حلوين سواء غاليين او رخاص. في برضو عندكم الرخيص كاتريس، وفي ايسنس، وفي مانهاتن اللي انا بستخدمه، وفي ترندد اب، وفي كتير حاجات. لكن الغالي انا بحب ماك. بس الروج بقى هنا هستخدم ميبلين ضد ماك. وانتوا زي ما انتوا شايفين كده العلبه من بره نفس الدرجه، بس لما جيت حطيته على الشفايف لقيتهم مختلفين شويه في اللون، بس القوام بتاعهم والثبات بتاعهم وشكلهم على الشفايف واحد. هنا الدرجة بس هي اللي مختلفة، فهوريكم كده الشكل بتاعهم على الشفايف في الاخر هدمجهم مع بعض. هو فرق درجات ولكن الاداء بتاعهم نفس الحكاية بالظبط. الاتنين مات، الاتنين ثابتين، الاتنين شكلهم بيبقى حلو على الشفايف. واحد هنا بتاع ماك اسمه ريترو مات، ده على الناحية الغالية، والميبلين على الناحية الرخيصة. وانا دمجتهم بس عشان فرق اللون، لكن العلبة من بره كانت نفس اللون، بس من جوه الميبلين شكله غامق شوية. الاتنين على الشفايف تحفة، وتقدروا ان انتوا تستخدموا الميبلين ده كبديل للريترو مات بتاع ماك. وبس كده، ده كان شكل اللوك. ايه رأيكم في البدائل الغالية والرخيصة؟ يا رب الفيديو يكون عجبكم، ويا رب شكل الميك اب يكون عجبكم. انا شخصيا عجبني جدا، ومش قادرة اطلع فرق ما بين الناحية الغالية والناحية الرخيصة. لو عجبكم الميك اب ما تنسوش ان انتوا تعملوا لي لايك، وتكتبوا لي تحت كومنت تقولوا لي ايه اكتر حاجة عجبتكم، واسيب لكم كل حاجة في الديسكريبشن بوكس. باي باي.